اهلا بكم. طبعا كلنا بنحب الاكل، والاكل فيه حاجات كتيره جدا، خضروات وفاكهه وحاجات كتيره جدا جدا جدا. تعالوا اقول لكم النهارده الزرعه بتكبر ازاي وازاي بتطلع ثمر. لو بصينا على اللوحه دي فيها طبقات الارض، وفيها الحته اللي كلنا بنبقى شايفينها اللي هي فيها الزرع وفيها الشجر وفيها حاجات زي كده. تعالوا نشوف. لو جبنا بذره وزرعناها هنا اهو، الفلاح بيقعد يسقيها كل يوم كل يوم لغاية ما تكبر. ولما تكبر يبقى شكلها عامل كده اهو. مش بيبقى شايف ايه اللي بيحصل تحت الارض. على فكرة الشجرة لازم عشان تكبر فوق لازم تحت بتوصل لطبقات الارض علشان تكبر وتطلع زرع. هو مش بيبقى شايف كده، لكن هو بيبقى مصدق انه كل يوم بيسقيها ده بيأثر فيها وده بيقويها وده بيطلع لها زرع اكتر واكتر. احنا كمان مش لازم نشوف كل حاجة علشان نصدق، لكن نصدق من غير ما نشوف، لان هو ده الايمان الحقيقي.